بقول ايه يا جدعان، في سكواد هنا هنبش عليه، يلا بينا ولا ايه؟ تعالى لي. ابلع بيبي ابلع. اللي بعده. ايه ده؟ ايه الفرقه دي؟ يا ولاد اللعيبه هكرات. بص العيال، بص الولد زي، بص. ايه ده؟ انا خايف قوي. الولد شبه النحله. تيم جامد زي سكوادي بالظبط. هات يلا الام 4 بتاعي يلا. يا عم الانفور ده بتاعي، انا ما خدتش منك حاجه. طب هات الام 4 بدل مالوش اللي جابك. احا يا عم، انت بتضحك على ايه؟ انا فرحان قوي. وانا هيجيلي الشخرم بسببك قوي. وبعدين اصلا انت مين قالك انت بتعمل ايه؟ الو يا ابني. يا اختي. تعال يا حبيبي.